هلاو هلاو، شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. اليوم فيديو جديد على قناة مطبخ ميمو. لأول مرة نسوي هاي الفكرة، لا تنسوني ب like و share ومتابعة، ويلا وياي. فيديو اليوم بعنوان أشياء مستحيل أني أسويها إذا صرت أم. أول شي مستحيل أذب سطلة الزبل فد يوم من الأيام، وهسه مثل الوردة صرت أذب سطلة الزبل وأني ممنونة. وطبعا مستحيل أسوي مثل أمي وأحتفظ بكياسة المواد اللي أشتريها، وهياتني هسه أني دا أحتفظ بالكياسة مثل الوردة. وهم قلت مستحيل بيوم من الأيام أني أهتم بحديقة لو أسقي زرع، no no no، هياتني مثل الوردة دا أسقي الحديقة وأهتم بيها، لا لا لا. وأعجبكم بعد قمت أزرع شغلات وقمت أزرع يعني نباتات أحبها وهيك شي. لا لا، صرت فنانة للأمانة، كلش قد كلمتي. أني مستحيل فد يوم من الأيام أزرع نباتات، وهياتني قمت أشتري سنادين وأسوي سنادين وأزرع وأهتم، كلش قد كلمتي، كلش كلش كلش. وأيضا أني بيوم من الأيام قلت أنه مستحيل أقعد من الصبح، وهسه صرت ويا ما يصيح الديك نقول هاي صباح الخير، وقمت أقعد من الصبحيات وأطبخ وأركب وأعزل ولملم، وهم شوية أتونس بالحديقة. أني مستحيل بيوم من الأيام أوقف على الطباخ تهي بهي، هسه قمت ألف جدر دولمة مع مجهود شخصي مفرد، wow. طبعا الدولمة مال اليوم ما أحكي لكم خرافية. أما هاي فأكثر فقرة أني أتونس بيها، لأن مو أني دا أسويها، هاي الفقرة دا أسويها الغسالة، ممنونة جدا للغسالة عاشيدك. على طول ننتقد آبائنا وأمهاتنا على تصرفات، من راح نكبر إحنا راح نصير نسخة من عندهم، وأني قد كلامي بهذا الموضوع فعلا صار وياي. ويلا bye.